رمضان، ها قد حملت أمتعتك مودعا وتركت لنا خيوط نهايتك. تلك العشر قد أقبلت وإني لها مستقبلا بدموع الحنين. رمضان رمضان، ليتك تستطيع الرد لتخبرني، هل انكتبت من العتقاء؟ هل قبل قيامي؟ هل أصبحت ممن صامك إيمانا واحتسابا؟ أم أني قضيتك بصيامي عن الأكل دون أن تصوم جوارحي؟ مهلا يا حبيب، انتظر لعلي أتزود بما تبقى من عشرك، فإني موقن بأنك ستعود أعواما، ولكن ربما لا أصادفك ثانية. فيا عشر الختام، يا مسك رمضان، سأدعو الله حبا في جوف ليلك، سأدعوه باكيا في أواخرك، سأدعوه كثيرا، سأدعوه كثيرا حتى تغشى الطمأنينة قلبي، حتى يدرك الفؤاد الغفران. فمهلا يا ليالي العشر، فأنت ما تبقى من شهرنا الحبيب. مهلا، فلم تنطفئ المصابيح بعد، دعيني ألملم شتات نفسي، اطوي صحائف خطيئتي وقولي إني عدت لله من جديد. يا ليالي العشر، يا ليالي العشر، قولي قبل أن تنقضي أني أصبحت الآن بلا ذنوب، ثم اطوي صفحات أيامك. فلك الرحيل يا ليالي رمضان، ولقلبي الانتظار والحنين.